السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. اليوم انا طريقة جديدة وحلوة وبسيطة جدا، اي واحد يقدر يجربها. طريقة تغيير حسابات بشرط ان يكون الحساب ليس اسم حقيقي، ليس اسم حقيقي، يعني عطر الورد، رجل مدري شلون، يعني هاي الاسماء الوهمية تعرفونها انتم. اما اسم حقيقي لا. طريقة تدخل على الفيس حبايب قبل ندخل على الفيس خلي احول اللغة للعربية على مود يصير الشرح اوضح. يا بعد عمري انتم، نرجع الانتظار، ما لنا علاقة، احنا هنا باي ما لنا علاقة، جدا جدا عادي. ندخل على العفو خرج بوحده، ندخل على الفيس، بحث، مثال، اي مثال، يعني هاي اسمها عندي مثال، هاي الاسماء انا قصدي هيك اسمها حبايب قلبي، مثال حاليا. نضرب هدوء البحر او اي واحد، هدوء البحر يعني هدوء الليل، هذا على حسب مشهور الليل خاص، هذا هدوء الليل. النت شوي ضعيف جدا جدا اليوم حبيبي. الطريقة ها كالتالي، أنا ما راح أبلغ على صاحب الحساب أو صاحبة الحسابات، بس للتوضيح وأنتم جربوها راح تشوفون وتعرفون أني ما جاي أكذب عليكم، لأن هي طريقة سهلة مضمونة. إبلاغ، تختار الإبلاغ عن هذه الصفحة الشخصية. هذا حساب زائف، تدخل عليها تنطيها إرسال إلى فيسبوك للمراجعة، تضغط عليها. أنا ما راح أضغط حبيب قلبي، ما أقدر أضغط لأن حساب مال العالم، ليش أجيب له تعب وتأكيدات سؤال هاي تعبانة. من تضغط على إرسال إلى فيسبوك للمراجعة ترجع مرة ثانية استرداد أو إغلاق هذا الحساب، هاي هنا تضغط عليها إغلاق هذا الحساب، راح تدخل عليه يوصلهم طلبك مال الإغلاق، ترجع بعدها ورا ساعة نص ساعة يجيك الرد حبيبي. هاي الطريقة سهلة جدا. راح تقولي شلون يطير من هذا الإبلاغ؟ أنا هذا الإبلاغ الفيس العالم هسه تعرف عن هذا الإبلاغ مال الفيس، لأنه إبلاغ عادي وسهل، ما يشتغل أو ما يطير إلا كود ولا صورة. لا حبيبي، الفيس مجتمع منظومة حقيقية، ما تريد أسماء وهمية، تريد منظومة حقيقية مثل ما تعرفون الاسم والمواليد وهاي الشغلات الخاصة بك، بحيث الشخص من يدخل عالم الفيس يردونه شنو مثل ما هو بالعالم الحقيقي. فهاي راح يطلبون منه تأكيد هوية ويشيلون قلبه وصور وودي وسيلفي وما أعرف شنو، وراح تصير هاي الطريقة. حبايب قلبي لا تنسون اللايك والاشتراك من أجل مزيد لكم. معكم أخوكم أحمد من قناة المخترقون.